يعطيكم العافية. حنحل مع بعض ال two problems اللي كان عندكم إياهم homework الأسبوع اللي مضى. أوكي. أول exercise عم بيقول لي في عندي 2 resistors R1 و R2 of resistance R1 equal 20 ohm with R2 of unknown value are connected in series as shown in document 1. إذا في عندي هول 2 resistors، هذا الريزستور R1 وهذا الريزستور R2. They are connected in series. Okay. A multimeter is connected. A multimeter is connected in parallel across the two resistors and indicate 50 ohm. إذا عندي هذا المالتيميتر it is connected across the two resistors. Okay. وهذا المالتيميتر أعطاني value 50 ohm. Okay. هلا أول فرع عم بيقول لي indicate the mode of functioning of the multimeter. هذا المالتيميتر كيف عم يشتغل؟ هل هو عم يشتغل كفولت ميتر أو كأميتر أو كأوم ميتر؟ يعني هذا المالتيميتر عم بيقيس لي الفولتج ولا عم بيقيس لي الكرنت ولا عم بيقيس الريزيستنس؟ على حسب ما شايفين نحن هون أعطاني فاليو 50 أوم، يعني معناتها هذا المالتيميتر عم بيشتغل عم بيقيس الريزيستنس. أوكي، عم بيقيس الريزيستنس، فمعناتها هذا المالتيميتر it functions as an ohm meter. اوكي، فاذا اول فرع بدنا نقول انه هذا المالتيميتر is functioning as an ohm meter. طيب 1.2 what does the indication 50 ohm represent؟ هذه ال 50 ohm that is indicated by the multimeter, what does it represent؟ هلا بما انه هذا المالتيميتر عم بيقيس الريزيستنس على 2 ريزيستورز، فمعناتها هذا ال 50 اوم represents the equivalent resistance. يعني هذا المالتيميتر اللي عم يشتغل كأوميتر عم بيقيس ال equivalent resistance لهالتو ريزيستورز. اوكي، فاذا هون 50 اوم بدنا نقول انه it represents the equivalent resistance. So 50 ohm represents the equivalent resistance of the two resistors R1 and R2. نرجع للسؤال 1.3 reduce the value of R2. طيب كيف بدنا نطلع ال value of R2؟ هلا ما ننسى أعطيني هو ال value of R1. R1 equal 20 ohm، وهذا الأوميتر اللي عم بيقرأ 50 ohm هو عم بيعطيني ال value of the equivalent resistance. فبنقول هون إنه بما إنه هالتو resistors connected in series، فال R equivalent لإلهم حيكون بيساوي R1 زائد R2، وبالتالي إذا ال R equivalent بيساوي R1 زائد R2. ليش؟ لأنه ال R1 وال R2 are connected in series. هلا بنعوض محل ال R equivalent اللي هي 50 ohm ومحل ال R1 اللي هي 20 وال R2 هي مجهولة. ناخد 20 we move it to the side of 50 بتصير minus، بيطلع مع ال R2 equal 30 ohm. اوكي، هلا بالبارت 2 عم يقول لي the terminals of the multimeter are reversed. Indicate the value of the value observed on its screen. طيب إذا عملنا reversing هلا لل terminals of the multimeter، إذا هذا الريد terminal حطيناه محل البلاك terminal، البلاك terminal حطيناه محل red terminal، يعني قلبناهم، حطينا هذا هون وهذا حطيناه هون. هل ال value indicated on the ohmmeter بتتغير؟
أو بتصير بماينس 50 أوم؟ أكيد لأ، لأنه مثل ما اتفقنا قلنا نحن إنه الريزستور مثل ما اتفقنا هذا السيمبل لإله إذا كان في عنده تيرمينالز مثلا تيرمينال A تيرمينال B، فقلنا how the two terminals A وال B of the resistor are identical. يعني ما حتتغير الريزيستنس of the resistor إذا وصلناه هذا الريزستور على البطارية بهذا الشكل، أو إذا وصلناه على البطارية بهذا الشكل. يعني إذا قلبت أنا الريزستور، قلبت التيرمينالز ال A ال B صارت هون مثلا وال A صارت هون، فهول التو terminals are identical. يعني كانوا بهذا الشكل ولو كانوا بهذا الشكل الريزيستنس of the resistor ما حتتغير. يعني إذا كانت مثلا هون 10 أوم، أوكي، هون الريزيستنس حتضل 10 أوم. أوكي، فإذا جوابه لهذا السؤال حيكون على هذا الشكل. So the value indicated it is 50 ohm، يعني حتضلها 50 ohm. Okay. The two resistors are now connected in parallel as you see in document 2. في عندي هون resistor R1 resistor R2 are connected in parallel across the terminals of the dry cell. هذا الدراي سيل عنده voltage U. عم بيقول لي ال 3.1 does point A correspond to the positive pole or negative pole of the dry cell. بدي اشوف هذه البوينت A هل هي بتمثل البوزيتيف بول اوف ذا دراي سيل او النيجاتيف بول اوف ذا دراي سيل. كيف بعرف من خلال اتجاه الكرنت. الكرنت مثل ما شايفين طالع من ال A، بما انه طالع من ال A يعني معناتها ال A بتمثل البوزيتيف بول اوف ذا دراي سيل، لانه تتذكروا انتم دايما الكرنت اذا كان في عندي دراي سيل هذا البوزيتيف بول وهذا النيجاتيف بول، دايما الكرنت flows out of the positive pole of the dry cell and returns to the negative pole of the dry cell. بما انه هذا الكرنت I طالع من البوينت A، فإذا ال A represents the positive pole of the dry cell. اوكي، فإذا 3.1 حيكون جوابه على هذا الشكل. حيكون جوابه انه ال A corresponds to the positive pole of the dry cell since the main current I flows out of A to the resistors and then back to point B. طبعا ال point B it corresponds to the negative pole of the dry cell. طيب بنكفي بالسؤال 3.2 given that the current flowing through R1 is 0.3 ampere. إذا الكرنت اللي مارق بال R1 هو 0.3 ampere. عم بيقول لي calculate the voltage across R1. طيب هلا ال I1 معي given ل 0.3 ampere وال R1 معي given، فإذا ال U1 الفولتج اللي هي across R1 هتساوي I1 ضرب ال R1. ال I1 معي معوض محلها وال R1 معي كمان 20 أوم معوض محلها، وبيطلع معي جواب هو كالآتي. فإذا معي أنا بال 3.2 given I1 بيساوي 0.3 أمبير، وطالب مني U1 ال U1 بيساوي I1 ضرب ال R1 نضربهم ببعض بيطلع معي U1 بيساوي 6 فولت. طيب
الفرع اللي بعده show that the current I2 passing through R2 is equal to 0.2 ampere. بدي برهن إنه ال I2 اللي مرق بال R2 بيساوي 0.2 أمبير. طيب كمان شغلتها سهلة. هلا نحن بنعرف هون إنه بما إنه ال R1 وال R2 connected in parallel معناتها ال U1 بيساوي ال U2. ليش؟ بين قوسين كنت تكتبوا according to the law of uniqueness of voltages. طيب نحن ال U1 طلعناها قديش ال U1 صار بالسطر 6 فولت. أوكي؟ طيب صارت معي الفولتج هون بتساوي 6 فولت والار 2 معي صار في يطلع الكرنت اي 2. اذا الاي 2 حسب اومز لو بيساوي يو 2 على ار 2. اليو 2 معي 6 فولت والار 2 معي كمان طلعتها انا ناسي قديش هي، بنقسمهم على بعض بيطلع معي الجواب 0.2 امبير. حفرجيكم على الحل كيف. فاذا 3.2.2 بدي اطلع الاي 2 الكرنت اللي مرق بالار 2. هلا U1 بيساوي U2 بيساوي 6 فولت. اوكي حسب اللو اوف يونيكنس اوف فولتجز. هذه الجملة لازم نكتبها يا استاذ لأنه عليها علامات بيكون بالامتحان الرسمي بالفهم. والاي 2 صار في طلعها بكل بساطة هي اليو 2 على الاي 2 يعني 6 على 3 بيطلع معي 0.2 أمبير. كمان ما تنسوا اليونتس لأنه عليهم علامات. اوكي نرجع للسؤال. ال 3.2.3 عم بيقول لي deduce the value of the main current I. هذا المين كرنت قديش قيمته؟ بكل بساطة مثل ما شايفين هون الكرنت I المين كرنت it reaches this point and splits into two currents I1 and I2. ففي يقول هون إنه ال I بيساوي ال I1 زائد ال I2. طبعا هذا حسب أي لو؟ حسب اللو of addition of currents. ولا بدكم تزيدوا in parallel circuits مش مشكلة، بس فينا نحن نكتفي ب إنه نقول law of addition of currents. طيب ال I1 أنا طلعتها وال I2 طلعتها بنجمعها مع بعض يطلع معي جواب المين current اللي هو 1. إذا ال I بيساوي I1 زائد ال I2 law of addition of currents. بنعوض محلهم بيطلع معي ال I المين current بيساوي 0.5 أمبير. نكفي بالسؤال 3.3 show that the equivalent resistance of the two resistors R1 and R2 بيساوي 12 ohm. طيب هلا بدنا ننتبه هون انه have two resistors connected in parallel. So how to calculate the equivalent resistance of these two resistors؟ طبعا by saying ال R equivalent بيساوي R1 ضرب R2 على R1 زائد R2. اوكي ضربهم على جمع وبالتالي حيكون solution على هذا النحو. R equivalent بيساوي ضربهم على جمعهم وكلهم معي اليوم given فبيطلع معي 12 ohm. آخر فرع بهذا السؤال deduce the value of the voltage U across the dry cell. أوكي كيف بطلع الفولتج U across the dry cell؟ هو عم بيقول لي deduce يعني بتستفيد من الفرع اللي قبله. أنا طبعا محلها 2 resistors لما طلعت أنا ال R equivalent صار في أحط محلها هدول 2 resistors. خليني بحكي بس عن شوي. إذا صار في أحط محلها 2 resistors. صار في أحط resistor واحد اللي هو اسمه R equivalent. اوكي صار في شيل هذا وشيل هذا الريزستور وحط محلهم
ريزستور ار ايكوفالنت، وبالتالي اليو صرفية طلعها اليو ايكوال بتساوي الاي اللي هو المين كرنت ضرب الار ايكوفالنت. اوكي، الاي معي اياها طلعتها انا في هذا الفرع، الار ايكوفالنت طلعتها في الفرع على 3.3 وضربهم ببعض بيطلع معي الجواب. اوكي، اذا اليو بتساوي ار ايكوفالنت ضرب الاي، فالجواب بتطلع من 0.5 هي 6 فولت. طيب السؤال الثاني اللي هو الاكسرسايز 4، في عندي هون 9 لامبس، في عندي هذه الليد لامب، وفي عندي الانكاندسيكانت لامب، هذا اللمبة القديمة اللي كنا نستخدمها. طبعا هودي الليد لامبس هن لمبات التوفير. هلا عندهم هودي الانديكيشنز، يعني الاي عندها هذه الانديكيشنز 220 فولت 100 واط. طبعا بس تشوفوا هودي الانديكيشنز معناتهم هودي 220 فولت هي rated voltage of the lamp A، وال 100 watt هي rated power consumed by the lamp A. طبعا هون عم نحكي at normal functioning، يعني إذا هذه اللمبة A عم تشتغل بشكل طبيعي فالمفروض الفولتج عليها يكون 220 فولت، والelectric power consumed during normal functioning حيكون بيساوي 100 واط. بالنسبة للبي في عندها هودي الانديكيشنز 220 فولت 25 watt. Okay, the two lamps are considered as resistors functioning for the same duration of 5 hours per day. يعني كل لمبة أنا عم ضويها باليوم 5 ساعات. Justify that the two lamps function normally when they are connected across the mains of the Lebanon. طيب هلا ما ننسى نحن المينز of Lebanon الفولتج U effective أو effective voltage of the mains in Lebanon هي قديش 220 فولت. بما إنه هال U effective voltage بيساوي 220 فولت، هي نفس ال rated voltage of the lamp A ونفس ال rated voltage of the lamp B، فمعناتها for the two lamps function normally. اوكي، فإذا السوليوشن حيكون على هذا الشكل. طبعا هو given part 1 U effective يساوي 220 فولت in Lebanon، since U effective اللي هي 220 فولت بتساوي rated voltage of A بتساوي rated voltage of B اللي هي 220 فولت حسب ما هن عاطيني اياهم given هون. فإذا بما إنه اليو effective هي نفس الريتد فولتج فمعناتها التو لامبس هودي عم يشتغلوا a function normal. اوكي، طيب calculating kilowatt hour the electric energy consumed by the lamp during 5 hours. طيب ما ننسى الالكتريك انرجي. هلا في هود القواعد ما نكون حافظينهم نحن، الاي بيساوي الباور تايمز تايم. اوكي، ما ننسى الباور بيساوي اليو تايمز الاي. وفي عندي كمان كذا قاعدة، يعني مثلا بحالة الريزستورز، يا أستاذ أتمنى ترجعوا تراجعون لهودي الباور هون consumed by a resistor في حط محل اليو equal RI، وبالتالي يصير في عندي القاعدة على هذا الشكل RI سكوير، أو في يحط محل الI هي يو على R، فبصير القاعدة هي بتساوي يو سكوير على R. أوكي، هلا في كمان بقول الانرجي بتساوي، بما إنه الباور بتساوي يو تايمز الI ففي يو تايمز I تايمز T. طيب هلا هون in kilowatt hour بدي احسب الالكتريك energy consumed by the lamp A during 5 hours.
طيب فإذا هون بنقول الإنرجي بدي أطبق هي القاعدة بتساوي P تايمز T. أوكي، خلينا نشوف الحل. الإنرجي consumed by A بتساوي P times T، طبعا الباور of A. أوكي، power of A طبعا هون بما إنه اللامس عم يشتغل بشكل طبيعي ففي استخدم أنا هول الانديكيشنز. أما إذا قال لي اللام does not function normally فغلط استخدم indications of the lamp، لأنه هول ال indications of the lamp بس بستخدمهم بحالة اللامp functions normally. إذا 100 watt times 5 hour. هلا هو ما تنسوا طالب مني الانرجي بالكيلو وات اور. طيب هذا الاور موجودة معي فبكفي انه احول الوات لكيلو وات. فإذا بدي احول من الوات للكيلو وات، هلا هو المفروض كيلو وات أول شيء وبعدين الوات. بس بدي أحول من هون لهون بضرب بألف، وإذا بدي أحول من هون لهون بقسم على ألف أو في أو تايمز 10 باور ماينس 3. أوكي، ففي أو هون 100 واط في أو بتساوي 100 تايمز 10 باور ماينس 3 كيلو وات تايمز 5 أور. شايفين هذا اليونت اللي بده إياها بينت معي، هون كيلو وات هون معي أور، فصار الجواب يطلع معي بضرب الخمسة بهذا الجواب بهذا العدد بيطلع 0.5، واليونت اللي هي كيلو وات اور. اوكي، فهذا هو الجواب. نرجع للسؤال. طيب part 3 عم بيقول لي show that the monthly consumption of the lamp is 15 كيلو وات اور. هل الالكتريك انرجي اللي طلعتها هون اللي عم تصرفها اللمبة طلعتها هذه خلال يوم واحد، يعني أنا كل يوم عم شغلها 5 ساعات. طيب إذا هذا الإنرجي اللي طلعتها أنا هون طلعت معي مش نص، طلعت معي 0.5 كيلو وات أور، طلعت معي بهذا الشكل. طيب هذه النص كيلو وات أور هي الإلكتريك إنرجي كونسيومد أو الإنرجي اللي عم تصرفها اللمبة A بخلال يوم واحد، بخلال يوم واحد in one day. طيب إذا بدي أعرف هذه اللمبة قديش عم تصرف بخلال شهر، فبدي أعتبر إنه الشهر هو 30 يوم، بحط 30 days تحت ال 1 day، وهون بقدر أجيب electric أو ال monthly consumption أو ال electric energy consumed by the lamp in 1 month. في أحط هون ال X. خلينا نشوف الجواب الحل. فإذا هون ال monthly consumption A سميتها X. هلا هون مثل ما قلت لكم اللمبة A كانت عم تصرف 0.5 كيلو وات أور بيوم واحد. هلا إذا بدي أعرف قديش عم تصرف كهرباء خلال شهر، فبدي أحط هون الشهر بدي أعتبره إنه 30 يوم، والإكس بحطها تحت الكيلو وات أور، بعمل كروس كروس، يعني الإكس بتساوي هاي ضرب هاي قسمة ال قسمة. إذا 0.5 كيلو وات أور تايمز 30 days على 1 day، بيروح الداي مع الداي بيطلع مع الجواب 15 كيلو وات أور. فإذا هذه الإنرجي consumed by the lamp A in 1 month. نرجع للسؤال. طيب part 4 the average cost of each kilowatt hour is 200 Lebanese bill. فإذا سعر كل كيلو وات اور 200 ليرة. طيب deduce the monthly cost due to the use of the lamp A. هذه اللامب A إذا استخدمتها أنا خلال شهر قديش حتكلفني مصاري؟ طيب بدي أشوف أنا قديش صرفت هذه اللمبة خلال شهر، قديش صرفت electric energy. عرفت أنا جبتها من فوق، يعني المانثلي كونسامشن لامب A قديش كانت 15 كيلو وات أور. طيب إذا كل كيلو وات أور 200 بكلف 200 ليرة. طيب ال 15 كيلو وات أور قديش بكلف؟ نعملها على قاعدة الثلاثية مثل ما حنشوف هون في بارت 4. فإذا كل كيلو وات أور هو قال لي إنه بتكلف 200 ليرة. إذا ال 15 أور
15 كيلو وات اور ايش بكلف؟ بنقول الاكس بيساوي هذا ضرب هذا وقسمة هذا الجواب. فإذا 15 كيلو وات اور تايمز 200 Lebanese bill over 100 كيلو وات اور، يروح الكيلو وات اور مع الكيلو وات اور بيطلع مع الجواب 3000 ليرة لبنانية. إذا هذه اللمبة إذا شغلتها أنا بالشهر، شغلتها يوميا 5 ساعات خلال شهر، هذه اللمبة حتكلفني بالشهر 3000 ليرة. طيب نرجع للسؤال. عم بيقول لي the monthly cost of the electric energy consumed by the lamp for the same duration is 750 Lebanese bill. يعني إذا أنت هلا استخدمت محل اللمبة أي محل هذه، استخدمت هذه اللمبة اللي هي لمبة التوفير، استخدمتها كمان شغلتها كل يوم 5 ساعات وشغلتها لفترة شهر على هذا الشكل، قديش حتكلفك؟ حتكلفك 750 ليرة لبنانية. في فرق كبير يعني بين هذه اللمبة. إذا شغلت هذه اللمبة خلال شهر ل5 ساعات يوميا حتكلفك بالشهر 3000 ليرة. أما هذه اللمبة إذا شغلتها 5 ساعات يوميا ولمدة شهر حتكلفك 750 ليرة. فإذا conclude while comparing the monthly cost of each lamp. طبعا بدنا نقول إنه the monthly cost of the lamp اللي هي 750 هي أقل less than the monthly cost of the lamp A which is 3000. But it is better to replace the incandescent lamp A by the LED lamp B. من الطبيعي أفضل إنه بدل ما أستخدم هذه اللمبة حتكلفني بالشهر 3000 استخدم محلها لمبة تانية نفس الفعالية وشغلها نفس الشيء مثل اللمبة مثل الانكندسيكانت لامب، حتكلفني أقل بالشهر. فإذا الأفضل إنه أستخدم هذه اللمبة. هذا هو الكونكلوجن وهذا هو السؤال. أوكي.